السلام عليكم، كيفكم يا جماعة؟ اليوم جايب لكم قصة من أعماق الظلام، قصة هولو نايت اللي بتحكي عن مملكة اندثرت وصراع أبدي بين النور والظلام. من زمان كانت في أرض قاحلة، وتحتها بداخل الأنفاق انبنت حضارة ما عبدت ولا آمنت بأي شيء باستثناء كيان غامض وهو الفراغ. هاي الحضارة سيطرت على الكهوف واكتشفت سر الروح، وإنها هي القوة اللي بتعطي الحياة للأجساد، ولحتى يمسكوا فيها بنوا شيء اسمه طواطم الروح وأسلحة رهيبة زي المسامير. بس زي أي حضارة وصلت القمة لازم يجي وقت وتنهار، وما ظل منها غير أطلال وجثث، والفراغ لسه ساكن بأعماق الهاوية، ومع كل ظلام لازم يطلع نور يحاول يواجهه. ومن هون راح نبدأ أول خطوة بعالم هولو نايت، واللي جاي أعظم. قبل ما نبدأ لا تنسوا اللايك والاشتراك وفعلوا جرس التنبيهات عشان يوصلكم كل جديد. في زمن بعيد كان في عالم ضخم وواسع ومليان حشرات بسيطة التفكير وعايشة حياة عادية، بس بين كل هالكائنات البسيطة كان في مخلوقات أعلى عندهم قوة خارقة. واحدة من أقواهم كانت الإشراقة، وهي عثة عملاقة بتلمع زي الشمس ونورها مش طبيعي. كونها كائن من نور، الإشراقة صارت عدو مباشر للفراغ، كأنهم انوجدوا ليكونوا ضد بعض. الإشراقة ما كانت بس قوية، كانت عندها قدرات طبيعية خارقة، وعلى أرض حضارة قديمة منهارة استخدمت قوتها وأنشأت نوع جديد من الحشرات، وكان ذكي جدا. هذا النوع صار معروف باسم قبيلة العث، وبما أنهم انوجدوا من كائن أسمى صاروا يعبدوا الإشراقة ونورها، وكانوا يعيشوا ويتنفسوا من خلال هذا الضوء. الإشراقة علمت قبيلة العث كيف يتعاملوا مع الجوهر، وهي مادة غامضة بتغذي الأحلام ومصدر قوة عالم كامل اسمه عالم الأحلام. عالم مش موجود بيننا، مفصول عن عالمنا بحجاب رقيق. وبزمن من الأزمان كان عالم الأحلام هذا بيحتوي على كل شيء، أحلام حلوة وكوابيس سوداء. بس مع الوقت هالعوالم انقسمت، وبقيادة الإشراقة قبيلة العث اكتشفت أنه في عدد لا نهائي من عوالم الأحلام، وكل واحد منهم مصنوع من ذكريات الأحياء وحتى الأموات، وممكن حلم كامل يتكون بس من فكرة أو من إرادة كائن واحد. الحشرات والنباتات وحتى الملوك الكل كان له وجود هناك، وكل هاي العوالم كانت مدعومة من خلال جوهر متطاير زي الغبار، لكنه جوهر قوي جدا. أما الكوابيس فهي كانت عوالم ثانية شكلها شبيه بالأحلام بس مظلمة ومخيفة. هذول كانوا مدعومين بنوع ثاني وهو جوهر اللهب، وكانت هاي العوالم تحت سيطرة كائن ثاني اسمه قلب الكابوس. هذا القلب كان يرسل فرق متخصصة لأراضي مدمرة عشان تجمع له لهيب الأحلام المظلمة عشان تغذي قوته وتخليه يكبر. قبيلة العث كونها مخلصة للإشراقة تعمقت في فهم الروح والجوهر والأحلام، ومن خلال هذا الاستكشاف اخترعوا أداة اسمها مسمار الحلم، وكانت أداة خارقة. من خلالها قدروا يخترقوا الحجاب بين عالم الواقع وعالم الأحلام ويسحبوا الروح والجوهر من الكائنات، وكمان صاروا يقدروا ينتقلوا لمسافات هائلة من خلال بوابات الأحلام ويدخلوا لعقول الحشرات اللي حواليهم ويكشفوا أعمق أسرارها. بس مش كل العقول كانت سهلة، في عقول قوية جدا ما قدروا يخترقوها. هذول اسمهم سائرين الأحلام، كانوا مخلوقين من نور أقوى من الجوهر نفسه، وتحت قيادة الإشراقة تعلموا كيف يشكلوا الأحلام ويستخدموا النور حتى يمنعوا الفراغ من الانتشار. الإشراقة عملت الحياة من نورها وأعطتهم المعرفة والمفاتيح لعالم الأحلام، وكل اللي طلبته بالمقابل عبادتهم وولائهم التام إلها. بس هي ما كانت الوحيدة، وبالاتجاه الغربي كانت البزاقة العملاقة أون، كانت تحلم بس حلمها كان مختلف. حلم عن عالم أخضر مليان أوراق ناعمة وأشجار فخمة وكروم بتمتد بكل الاتجاهات وأطفال خضر بيمشوا وسط الغابات. وكونها كائن أعلى من نور حلمها تحقق، وقدر يحول الكهوف القاحل الميتة لغابات غنية بالحياة. ومن هالحلم طلعوا كائنات حقيقية اسمهم الموسكين، الأطفال الخضر. الكهوف اللي كانت فاضية كلها صخور تحولت لجرين باث، مكان فيه روح وحياة وجوهر أخضر. الموسكين زي قبيلة من العث عبدوا أون وبنوا إلها معابد، وأهمها كان عند بحيرة أون، المكان اللي كانت تتواصل فيه مع أولادها. في هالمكان كانت أي حشرة أو نبتة مهما كانت صغيرة فهي مهمة للموسكين، لأنهم كلهم طلعوا من عقل أون. وعشان هيك صارت القبيلة تحمي أرضها بكل شراسة، وأي حدا بيقرب من جرين باث أو بيحاول يستكشفها كانوا يوقفوه فورا بدون نقاش. في جنوب شرق جرين باث كانت منطقة غريبة اسمها المخلفات الفطرية، وهناك بأقصى نقطة في الجنوب طلعت قبيلة السرعوف الشرسة، وهي قبيلة منظمة ودقيقة بكل تحركاتها. بس المثير إنهم ما كانوا يعبدوا لا كائن أسمى ولا قوة عليا، وكانوا ماشيين على نظامهم الخاص وكأنهم فوق كل شيء.
وكان يقودهم السياد السرعوف، وكانوا يعلموا صغارهم أن القوة هي كل شيء، وإذا بدك تكون جزء من القبيلة لازم تقتل وتثبت نفسك، رغم إنهم ما بيحبوا الغرباء، بس إذا وصلتهم وتحديتهم بشرف بيحترموك، وإذا خسرت برضو راح تموت شريف، بس إذا فزت بعطوك الحرية إنك تتجول بالقرية. يعني قبيلة كاسرة بس عندهم مبدأ. بس وجودهم كان له فايدة، لأنه غرب قريتهم كانت منطقة ديب نيست، وهو مكان مظلم وموطن لقبيلة العناكب. وبعدهم أجوا النساجين، وهم قبيلة ثانية جاي من مكان بعيد. في ناس بيحكوا إنه اسم المكان فارلوم، بس فعليا ما في إثبات. سكان ديب نيست كانوا من أذكى الكائنات في هالأرض، كانوا ينسجوا القصص والدروع والتعاويذ بخيوطهم السحرية، ويسجلوا تاريخهم على بكرات. قريتهم مبنية بحرفية عالية، بيوت من حرير معلقة بكهف عميق. الملك والملكة كانوا يراقبوا السكان من هناك، وكانت القابلة تساعد بولادة الأطفال. بس بنفس الوقت العناكب كانوا يخططوا يتوسعوا ويأخذوا أراضي أكثر عشان يفرضوا سيطرتهم بالقوة. بس في عائق كبير كان واقف في طريقهم، وهم قبيلة السرعوف، واللي ما قدروا يتجاوزوهم لأنهم واقفين قدامهم كجدار قوي ومنظم. وهالوقفة خلت توسعهم صعب. ومن هون لازم نرجع شوي لورا. هالأرض بكل قبائلها وأسرارها كان إلها ماضي واحد مشترك. زمان قبل ما تتفرق الطرق وتتغير المعتقدات كانوا كلهم يعبدوا الفراغ، بس لما حضارة الفراغ سقطت انهار كل إشي، وطلعت حضارات جديدة من بين الدمار. كل حضارة مسكت طرف من الأرض وحكمته بطريقتها وبفلسفتها، من أعماق ديب نيست المظلمة لأسياد السرعوف اللي ما بخضعوا لأي عبادة أو قانون، للموسكين أولاد أون اللي ساكنين غابات جرين باث، للشامانات اللي قدروا يخلوا الروح تصير تعاويذ لسائرين الأحلام من قبيلة العث. ومن وقتها الأرض صحيت، بس ما صحيت لحياة عادية، صحيت لواقع ثاني، في حشرات تايهة ما بتفكر بس بتمشي بالظلام وكأنها بتدور على إشي ضايع. ومع مرور السنين كل حضارة بنت عالمها، وكل واحدة صدقت إنها الصح. بس في جرين باث الموسكين بلشوا يلاحظوا إشي غريب، ملكتهم أون بطلت تظهر كثير، وحتى تواصلها معهم قل. بس هي وعدتهم إنها بيوم من الأيام راح تناديهم وترجعهم للحلم اللي أجوا منه، ولغاية ما يجي هذاك اليوم كان لازم يصبروا ويستنوها. وفي شرق جرين باث ظهرت عائلة جديدة واسمهم عائلة الصيادين، وكانوا مغرمين بالصيد لدرجة إنهم بصيدوا بعضهم البعض للمتعة. ومع مرور الوقت كل العائلة اختفت، وما ظل منهم غير واحد لحاله عايش بمنطقة صغيرة من جرين باث. تمام شباب، الآن راح نغوص بعمق أكبر في قصة هولو نايت. كل اللي حكيناه عن الحضارات القديمة والصراع بين النور والفراغ والقبائل المختلفة هو بس بداية القصة، وهسه راح ننتقل لبداية تأسيس مملكة هالونيست نفسها، وكيف صار التنين اللي كان يحفر بالأرض القاحلة ملك وحكم هالعالم. كان هذا التنين مشرق وعنده قدرة يشوف المستقبل، ولما وقف في وسط الأرض القاحلة شاف إنها ممكن تتحول لمملكة عظيمة إذا هو قرر يعطيها الفرصة. وعشان هيك قرر يتحول لحجم صغير عشان يكون مثل الحشرات الموجودة، وصار لقبه بالملك الشاحب. القوقعة تبعته صارت تتحلل شوي شوي، وحولت أراضي المملكة لحقل رمادي قاحل. الملك الشاحب ما كان قوي بس لأنه صار صغير، هو كان عنده قدرات خارقة، وكان قادر يشكل منارة ضخمة بداخل قلب هالونيست. هاي المنارة زرعها بقلوب وعقول الحشرات البسيطة عشان يعطيهم وعي ويخليهم يلتزموا بحكمه، وبطلوا يشوفوه كخارق لأنه صار بالنسبة لهم ملك أنشأ العالم كله. بس في مشكلة صغيرة، كل حشرة كانت تحاول تبتعد عن المملكة كثير كانت تفقد الوعي اللي أعطاها إياه الملك، وبتصير مجرد حشرة عادية بدون تفكير. أما الحشرات اللي كانت ذكية من قبل بالنسبة لها المملكة صارت مجرد ذكرى بعيدة. جنب الملك كان في السيدة البيضاء، وهي كمان كائن نوراني، ومع بعضهم عملوا تعويذة اسمها روح الملك، واللي كانت مثل قوة كبيرة ساعدتهم يحكموا المملكة. وفي أعماق الأرض فوق هاوية الفراغ بنوا القصر الأبيض، وكان موطن الملك الشاحب والسيدة البيضاء والناس اللي اختاروهم عشان يتبعوهم. ومن هون بدأوا يشكلوا مملكة هالونيست. الملك الشاحب كان مهتم كثير بالفراغ الموجود في الهاوية، لأنه حس في قوة غريبة وغامضة، فطلب منهم يبنوا منارة جواته حتى يقدروا يسيطروا عليه. وكمان أمر جنوده اللي اسمهم قوالب الملوك، وهم هياكل مدرعة مخلوقة من الفراغ، إنهم يحموا القصر ويحرصوا على استقراره. وبالرغم من إنه الملك الشاحب كان من النوادر يطلع من قصره، إلا إنه كان يشتغل كثير ويخطط لكيف يوحد القبائل المختلفة اللي عايشة داخل حدود هالونيست. كل قبيلة كان إلها دورها ومكانتها، وكل وحدة تعاملت مع حكم الملك الشاحب بطريقة مختلفة. قبيلة العث كانت تعبد الإشراق ونورها، لكن لما طلب الملك إنهم يعبدوه كثير منهم وافقوا وصاروا أوصياء على الموتى.
ويعطوا الحشرات الراحة والسلام قبل وبعد الموت. قبيلة الفطريات في الشرق قبلت حكمه لأنه وفر لهم الحماية. أما موسكين جرين باث فسمحوا للملك يبني طرق في أراضيهم، لكن حذروه بأنه أي مخالفة لقوانينهم راح تسبب مشاكل. أما قبائل العناكب في ديبنست والمانتس ما كانوا راضين عن حكم الملك وقرروا يظلوا مستقلين، لكن صار بينهم وبين الملك اتفاقات واضحة على الحدود والسيطرة. حتى نحل الخلية رغم أنهم جزء من المملكة قرروا ينسحبوا ويظلوا بعيدين عن النزاعات وركزوا على شؤونهم الخاصة. وفي هالفترة المنارة الكبيرة جذبت مسافرين من أماكن بعيدة ولقوا آثار حضارات قديمة ووحوش ضخمة، وهناك شكلوا مكان اسمه كولوسيوم الحمقى، وهي ساحة ترفيهية بتقاتل فيها المحاربين الأقوياء. بعد ما جمع الملك الشاحب والسيدة البيضاء قبائل هالونست، شافوا المملكة قاعدة بتزدهر في الكهوف اللي فوق القصر الأبيض. واحد من أهم الأماكن اللي انبنت بها الوقت كان ممر الملك، واللي بيؤدي لبلدة صغيرة اسمها ديرتموث. رغم إنها بلدة بسيطة بس كانت مدخل رئيسي للمملكة، ومن خلالها بتوصل لمفترق الطرق اللي تحت الأرض، وفي محلات بتبيع أشياء نادرة، ومكان بوديك لقمة كريستال بيك أو حتى لمقبرة المحاربين. بناء مفترق الطرق خلى الحياة تدب أكثر بالمملكة لأنه صار في حركة وتجارة، وصارت الحشرات تكتشف أماكن جديدة وتسافر من منطقة لمنطقة. واللي كان يمشي في براري جرين باث وساحل الفطريات كان يوصل لقلب المملكة مدينة الدموع، وهي مدينة عظيمة تحت الأرض كانت تتساقط عليها الأمطار من الأعلى بدون توقف، وكأنها بتبكي على شيء ضاع منها. وكانت مركز الحكم، والناس كانوا يشوفوها بداية جديدة لأحلامهم. المدينة كانت مقسمة لمناطق فيها بقايا من أحياء الطبقة العليا، وسكانها منازلهم فخمة وحدائقهم خاصة، وفي الطرف الثاني أحياء أقل فخامة كانت مخصصة لعامة الشعب. تحت المدينة كان في نظام مجاري متطور بالنسبة لزمنهم، وكان يخلص المدينة من نفاياتها، ومع الوقت هاي النفايات اتجمعت بمكان واسع وصارت أشبه بحفرة نفايات ضخمة. وبخصوص المدينة كان في مكان اسمه حرم الروح، وهناك العلماء كانوا يدرسوا طاقة الروح ويستخدموا أدوات زي الطواطم والحاويات لتخزين الطاقة. وعلى قمة برج المدينة العالي كان لورين المراقب قاعد براقب المدينة بمنظاره. هذا الشخص كان واحد من المخلصين للملك ومعه حراس خاصين بحموه، وكان له دور مهم داخل المملكة لأنه واحد من الناس اللي عليهم اعتماد كبير. المدينة كانت تستورد أشياء كثير زي الحرير والأعمال الفنية والأقمشة، وكانت واحدة من الأشياء المميزة عندهم هي التمائم، قطع صغيرة بس فيها قوة وكل واحدة إلها تأثير مختلف. ومع تطور المملكة فكروا بطريقة يسهلوا فيها التنقل، بدل ما الناس يضلوا يمشوا على رجليهم أو يستخدموا الطرق التقليدية صاروا يركبوا خنافس الإيل، وهي حشرات ضخمة وسريعة وبتحب الركض، وصارت جزء من نظام النقل بالمملكة. بعد هيك بنوا محطات إيل بكل مكان، من ديرتموث لجرين باث لوادي الضباب للعاصمة حتى لديبنست. كل اللي عليك تعمله انك تدق جرس وراح تلاقي خنفساء جاهزة وتوصلك وين ما بدك. بالإضافة لهالحكي كله الملك أمر ببناء نظام الترام، وهذا الخط بمر من أراضي الراحة لمفترق الطرق لحافة المملكة والحوض القريب من القصر الأبيض. وحاولوا يبنوا خط يمر من خلال ديبنست، بس العناكب هناك هاجمتهم وقتلتهم فاضطروا يوقفوا المشروع. وفي وسط العاصمة كان في حداد ماهر عنده حلم واحد، أنه يصنع المسمار المثالي، والمقصود فيه سلاح زي السيوف بس خاص بالمملكة. ولما شافوا أنه مش أي حدا بيعرف يقاتل بالمسمار، كان المحارب اللي بعد ما يعمل سلاحه يروح يتدرب عند واحد اسمه سلاي، واللي كان يعتبر سيد المسامير وواحد من القلائل اللي فهموا طريقة استخدام المسمار مش بس كسلاح بل كفن قتالي كامل. من بين تلاميذه المعروفين كان في أورو، ماتو وشيو، 3 أسماء صار لهم وزن كبير فيما بعد. وفي مكان بعيد شوي في وادي الضباب كانت شخصية مونومون المعلم، وهي مش شخص عادي، كانت واحدة من أعظم العقول اللي مرت على المملكة، عايشة في مكان اسمه أرشيف قنديل البحر، أرشيف كامل مخصص للبحث والمعرفة، وكانت تدرس وتكتب وتعلم وعندها طلاب، واحد منهم اسمه كويرل واللي له دور مهم بعدين. يعني من الآخر المملكة كانت فعليا في أزهى فتراتها، فيها محاربين أقوياء وفنانين، أطباء وشعراء، علماء وتجار، حضارة كاملة ماشي بالسليم. الكل كان حاسس بالأمان والطموح، واللي كان ماسك كل هالإشي الملك الشاحب. رغم كل النور اللي نشره الملك الشاحب كان في نور ثاني قاعد بنطفي شوي شوي. قبيلة العث اللي كانت طول عمرها تعبد الإشراقة، الكائن اللي أنشأتهم وعلمتهم، تركوها أول ما دخل الملك الشاحب حياتهم، ومع مرور الوقت نسيوها ونورها انطفى. بس الإشراقة ما نسيت، والسكوت ما كان راحة، كان بداية إشي كبير وعاصفة جاية راح تغير كل إشي.
الإشراقة حاولت تذكر أهل المملكة فيها بطريقتها الخاصة، بأنها بلشت تطلع لهم بأحلامهم وهم نايمين، صاروا يحلموا في نور قوي مش طبيعي، ضوء ساطع بشكل غريب، وفعليا بلشت تظهر الإشراقة في الأحلام. بس المشكلة النور هذا كان قوي لدرجة إنه الناس بلشوا ينهاروا. أول ناس حلموا فيه دخلوا بسبات عميق، ولما صحيوا ما كانوا طبيعيين أبدا، صاروا متوحشين عدوانيين، وعقولهم رجعت زي زمان بسيطة من قبل ما يجي عليهم الملك ويوزع الحكمة. والمصيبة إنه حتى اللي لبوا نداء الإشراقة بالحلم ما طلعوا بأحسن حال. مع الوقت تقريبا أغلب سكان هالونست صاروا يحلموا بنفس النور المنسي، وصار الملك يحاول يقنعهم يقاوموه وما ينساقوا وراه. بس كل ما قاوموا وكل ما حاولوا يتجاهلوه، حلم الإشراقة صار عبارة عن مرض، والمملكة بلشت تنهار شوي شوي، الناس بتختفي والجنون قاعد بنتشر. الملك حس بالخطر والآن كان لازم يتحرك، ومن هون بدأ الملك والسيدة البيضاء يخططوا، لأنه الإشراقة كانت موجودة بس في عالم الأحلام، وقرروا يقطعوا علاقتها بالعالم الحقيقي بشكل كامل. لكن الجنون كان ينتشر أسرع، الناس قاعدة بتروح والمملكة بتنزل لتحت. الملك اضطر يلجأ للفراغ، وكان محتاج كيان خاص يكون فاضي تماما من جوا، ما بفكر، ما عنده إرادة وما عنده صوت، كل المطلوب منه يحتوي الإشراقة. فقرروا يصنعوا وعاء نقي. الملك والسيدة البيضاء أنجبوا أطفال بشكل كبير، وكلهم انولدوا في الهاوية، المكان المظلم تحت المملكة. لكن للأسف ما نجح فيهم حدا، أجسادهم ذبلت وأرواحهم جفت، وصار الفراغ يسكنهم. الملك صار مهووس بفكرة واحدة، بأنه ينقذ المملكة مهما كلفوا الأمر، ونزل على الهاوية وكان يختبر الأوعية واحد واحد، واللي ما يكون نقي كان يرميه. صحيح كانوا أطفاله، بس بالنسبة له كانوا أدوات تجارب. بس هو ما استسلم وظل يدور لحد ما أخيرا لقى واحد نقي بالكامل، لا صوت لا شعور ولا حتى رغبة، وشاف فيه الوعاء المثالي وحمله وطلع فيه من أعماق الهاوية وسكر البوابة وترك الباقي وراه. كلفة هذا الشيء كانت عالية كثير، بس هو كان شايف إنها الطريقة الوحيدة ليوقف الإشراقة. بس اللي ما كان متوقعه إنه هالوعاء لحاله ما كان كافي. لما الملك الشاحب لقى الوعاء النقي، أخذه وطلع فيه على القصر الأبيض، وصار جاهز يبلش المرحلة الثانية من خطته، بأنه يحبس الإشراقة جوا هالوعاء ويختم عليها للأبد. بس الشغلة ما كانت بهالبساطة، كان لازم يحط الوعاء في معبد البيضة السوداء، وهو مكان خاص تم بناؤه بأعمق نقطة بالمملكة. ولحتى تظل الإشراقة محبوسة وما تطلع، كانوا محتاجين 3 أختام قوية، بس فعليا مش أي أختام، لازم يكونوا من الحالمين، وهم 3 شخصيات قوية عندهم ارتباط مباشر بالإشراقة، وكل واحد فيهم لازم ينام نوم أبدي، يعني ينفصل عن العالم وعن كل إشي حواليه عشان الختم يظل شغال. ومن باب الولاء التام للملك، أول واحد اتطوع كان لورين المراقب، والثاني كانت مونومون المعلمة بوادي الضباب، ووافقت تتحمل هالمسؤولية الكبيرة. الآن ظل عليهم الختم الثالث، وهون الملك راح لعند جماعة ديبنست واللي ما كانوا متعاونين من قبل، وهناك كانت هيرا الوحش من قبيلة العناكب. رغم انهم ما قبلوا ينضموا لهالونست، الا انها العدوى وصلت عندهم. الملك تفاهم معها، بس هيرا كان إلها شرط قبل ما توافق، وشرحت له بأنها فقدت شريكها وكان نفسها يكون عندها طفل. الملك وافق على طلبها واتحدوا وأنجبوا هورنت، وبعد هيك وافقت هيرا بأنها تكون الختم الثالث. ورجع الملك الشاحب للقصر الأبيض، ومع مرور الوقت أجى اليوم المنتظر. أخذ الوعاء على معبد البيضة السوداء وقيدوه بالسلاسل داخل المعبد، وصار طقس كبير وتم استدعاء الإشراقة لداخله. ولكون الوعاء ما بيمتلك عقل ولا مشاعر ولا إرادة، الإشراقة انحبست فيه ببساطة. الحالمين اللي نذروا نفسهم للختم جهزوا حالهم كل واحد لدوره. مونومون خزنت حالها جوا أرشيفها بوادي الضباب، وبرغم إنها كانت محمية أصلا كحالمة، بس حبت تزيد طبقة أمان زيادة. ربطت وعيها بقناع أعطته لتلميذها كويرل، وبسبب إخلاصه لمعلمته أخذ القناع وترك هالونست. وكل ما ابتعد صارت ذكرياته عن المملكة تختفي شوي شوي. وفي العاصمة فوق برج المراقبة، لورين نام، وحراس وفرسان المراقبة ظلوا واقفين على بابه وما خلوا حدا يقرب منه. أما بالديبنست، هيرا دخلت عرينها ونامت نوم أبدي، وصارت الختم الثالث. هسا بعد ما ناموا ال3 حالمين، صاروا هم الأختام اللي بتسكر معبد البيضة السوداء، والإشراقة محبوسة جوا الوعاء، والوعاء مربوط جوا المعبد. أخيرا المملكة أخذت نفسها، رجع الهدوء، العدوى وقفت، والناس بلشت تستوعب اللي صار. رغم كل اللي عمله الملك الشاحب لإنقاذ المملكة، إلا أنه كان في قلبه عبء كبير بعد تضحية الفارس الأجوف والحالمين. كانت السيدة البيضاء أم الفارس الأجوف واللي هو الوعاء هي اللي ساعدت الملك وتحملت مسؤولية هذا القرار الثقيل. كانت تحس بالذنب على دورها في الخطة، وحاليا صارت بدها تتأكد إنها ما تولد نسل جديد،
فقررت إنها تروح على حدائق الملكة، وهناك استخدمت قواها الجذرية وقيدت حالها بالأرض. لكن دريا واللي هي واحدة من فرسان هالونست العظام ما قدرت تحمي الملكة بشكل كافي، فكان قرارها إنها تقسم على نفسها إنها تحميها من كل خطر. لكن مع كل اللي صار حتى بعد التضحية ظهرت الإشراقة من جديد في أحلام الحشرات في هالونست. صحيح الوعاء كان طاهر لما اختاروا الملك، لكن مع الوقت ومع وجوده في القصر الأبيض صار في صلة قوية مع والده. هاي الصلة تركت فيه أثر، ومع أنه كان لازم يظل نقي وجود هالارتباط غير فيه إشي وصار فيه خلل نجسه. وفي هالوقت كريستال بيك كان الوضع فيها مأساوي. العدوى ضربت العمال هناك وصاروا يندمجوا مع البلورات اللي كانوا يحفروا فيها. أجسامهم تصلبت وعيونهم صارت تلمع، وصاروا عدوانيين ويهاجموا أي حدا قريب منهم. وحتى بعض قبائل الفطر اللي كانوا يسمحوا للزوار يمروا صاروا حذرين، وبعضهم صار عدائي. ومع الوقت الأمور صارت تطلع عن السيطرة. العاصمة هالونست سكرت بواباتها، ومحطات الترام والغزلان توقفت، والناس صاروا معزولين. كل منطقة صارت لحالها بدون تواصل. المطر ما وقف فوق المدينة، ظلت تنزل من السقف، ومن هون طلع اسمها مدينة الدموع. رغم هيك الأمل ما اختفى بالكامل، لأنه في جزء من المملكة بمكان اسمه حرم الروح كان في مجموعة من الباحثين بدوروا على علاج للعدوى. زعيمهم المعروف باسم سيد الروح كان مؤمن أن قوة الأرواح ممكن تخلص المملكة، وصاروا يعملوا تجارب ويجمعوا أرواح الحشرات ويستغلوا طاقتها. بس بدل ما يلاقوا حل انتهى فيهم المطاف مصابين زي البقية. وكل هالشيء طلع جزء من خدعة كبيرة للإشراقة نفسها، لأنها كانت موجودة وبتعرف كيف تدخل الأحلام والعقول وتظلها تزرع أفكار كاذبة وتخلي الكل يصدق إنه في أمل، وهم بالحقيقة ماشيين لطريق الهلاك. الملك الشاحب أمر سيد الأرواح يتخلى عن هالفكرة، بس هو ما فهم ليش، وفكر إنهم لو استعملوا الروح لتقوية أجسادهم رح يهزموا العدوى، ولكنه استمر بقراره رغم رفض الملك. داخل حرم الأرواح زادت المخاطرة، وكل طواطم الأرواح اللي خزنها سيد الأرواح صاروا مشوهين. أما في قرية السرعوف اللي كان عندهم مناعة طبيعية ضد العدوى صار عندهم مشاكل ثانية. بنت واحد من قادتهم دخلت في علاقة مع شخص غريب اسمه زيمير، وهو واحد من فرسان هالونست العظام. قادة السرعوف قرروا يوقفوا هالعلاقة، بس ما قدروا يمنعوها وابتدت الأمور تتدهور. عبادة النور صارت شائعة في القبيلة، وبعضهم صاروا يعتقدوا أن النور راح يعطيهم القوة، وهاي كانت بداية سقوطهم، لأنه انقلب أحد القادة على باقي إخوانه وتحولوا لخونة. الزعماء الخونة هذول حاولوا السيطرة على حدائق الملكة، لكن دريا اللي كرست حياتها لحماية الملكة قاتلت بكل قوتها ودافعت عن الحدائق لآخر نفس. بس للأسف بسبب الهجمات المستمرة من الخونة سقطت دريا، وبالمقابل الخونة انصابوا بالعدوى وصاروا كائنات ساذجة. ومن الغريب أن بعض سكان موسكين رغم أنهم ما كانوا مصابين بالعدوى اختاروا أنهم يعبدوا الإشراقة. حتى قائد الطحلب وأتباعه كانوا مؤمنين أنه هالونست راح تنبعث من جديد بفضل هالإشراق المتوهج. الكنيسة هناك تحولت لمركز عبادة كبير، بس ما ظل الوضع هيك لفترة طويلة، لأنه بعد مدة سقطت هالونست والشوارع صارت مليانة جثث، والمناطق ابتعدت عن بعضها بشكل كبير، وصار واضح أنه المملكة قاعدة بتنهار. وانهارت معها رؤية الملك الشاحب بأنه يشوف حضارة عظيمة. بهذاك الوقت اللي كان فيه كل شيء قاعد بنهار، عمل الملك الشاحب حركة ما حدا توقعها. سحب القصر الأبيض من العالم الحقيقي ونقله هو وخدمه وأتباعه على عالم الأحلام. وفي نفس الفترة بنت اللورد الخاين ماتت واندفنت بحدائق الملكة. ولما وصلت الأخبار لحبيبها زيمير قررت تتخلى عن لقبها كفارسة عظيمة وراحت على أراضي الراحة، وصارت معروفة بالحزينة الرمادية. أما في الممرات المائية الملكية دخلت اسما على بستان، وهناك توفت بطريقة غامضة. لحد اليوم ما حدا بيعرف شو صار بالضبط. وبرا البستان كان أوغريم واقف قاعد بحرس المكان وبيدافع عنه. ووسط كل هالخراب وفي أعماق الهاوية بعض الأوعية المهملة اللي تم رميهم وانتهى أمرهم هناك قدروا يطلعوا من قبورهم، رغم أنه الملك كان مسكر المدخل، لكنهم اكتشفوا طريق سري للخروج. ولما قدروا يدخلوا على المملكة في منهم ظلوا واستكشفوا، بس في واحد قرر يتركها كليا ويغادر. بعد ما رحل الملك الشاحب بلشت المملكة تمر بمرحلة ركود عشان تحافظ على نفسها. معظم سكان هالونست وقعوا ضحية لوباء الإشراق. المرض سيطر على عقولهم، بس العدوى الجسدية ظلت محجوزة داخل معبد البيضة السوداء. في ديبنست هورنت كبرت بعيدة عن أمها اللي ضحت بحياتها عشان ديبنست، وكانت تتعلم من النساجين والقابلات. وكل ما تكبر كانت تستكشف هالونست وتحمل آثار من النباشين. وفي مدينة الدموع صانع المسامير فتح ورشته على أطراف المدينة، وركز كل تفكيره أنه يصنع مسمار نقي، وكان هذا هدفه اللي ما تركه أبدا.
أما صانع المسامير الأكبر سلاي فتح متجر في ديرتموث بعد ما علق مسماره، وقرر أنه عملة الجيو أهم من القتال، فبدأ يبيع الكنوز والتمائم اللي جابها من المملكة المهدمة. وطلابه كمان سافروا في أنحاء هالونست. أورو راح على أطراف المملكة، وماتو راح على المنحدرات، وشيو استقر في جرين باث وبدأ يسعى وراء الفن. وبالنسبة لقلة قليلة من قبيلة العث كان عندهم نبؤة عن شخص بيستخدم مسمار الأحلام وبيجمع كل جوهر وذكريات هالونست، وكانوا يسموه حامل الأحلام، لكن هذا المختار ما وصل أبدا. ومع مرور الزمن اختفت القبيلة لحد ما ظل منهم عراف واحد بس، وكان يهتم بأراضي الراحة لحاله. ومن هناك كان في ممر ملكي بمر من خلال المنحدرات العاتية وبودي على ديرتموث والمملكة الكبيرة. بس مع مرور الوقت وبسبب الإهمال انهار الجسر، وبدأت ديرتموث تندثر شوي شوي، والناس اللي مروا فيها نزلوا على المفترق المنسي عشان يدوروا على المجد، بس قليل منهم اللي رجع. ومدينة الدموع ظلت واقفة بس فقدت كثير من عظمتها. وفي برج الحب ظهر كيان غريب اسمه الجامع، وما حدا بيعرف شو أصله. كان يجمع اليرقات ويحطهم بجرارات زجاجية. الغريب إنه مفتاح البرج كان على جثة حشرة ميتة، ولما الفارس قرأ أفكارها سمعها بتحكي: قضينا وقت طويل مع بعض وصرنا واحد، بس لليوم ما حدا فهم شو كانت هاي العلاقة. في أعماق الهاوية نادى الفراغ على حارس المنارة اللي عينه الملك الشاحب، وحكى له إنه يطفي الضوء. بالمقابل داخل القصر الأبيض تم العثور على الملك الشاحب ميت على عرشه في قاعة العرش، وما حدا بيعرف كيف صار هذا الاشي، بس أتباعه في عالم الأحلام لسه بيستنوا فيه يرجع. صحيح هالونست كان موطن لفوضى ودمار طويل، بس هي فعليا ما كانت المملكة المهدومة بين ممالك كثير. سكان أرض العواصف كانوا يعبدوا ملوك الرعد والمطر، أما ملوكهم تركوهم أو ماتوا، وعشان هيك صاروا يدوروا على ملوك ثانية. وخلال سفرهم كان عندهم قناع وأداة ذهنية خاصة، وأجتهم فكرة إنهم يركزوا أفكارهم من خلاله بالعالم الجماعي في الأحلام، وبهالطريقة بنوا عالم كامل بداخله وسموه بيت الملوك. وفي واحد من الباحثين عن الملوك لقط اللي ظل من قوة الملك الشاحب، ووصل لهالونست وهو مش عارف إنه الملك مات. ولما وصلوا لهناك الباحثين عن الملوك انحبسوا داخل شرنقة ورموهم في حفرة الخردة في الممرات المائية الملكية، لكن رغم إنهم كانوا محاصرين جسديا عاشوا براحة داخل بيت الملك. هالونست صارت مقبرة ضخمة، أرواح المحاربين كانت تنتظر مرور المستكشفين، لكن بعض المناطق لسه كانت على قيد الحياة. أقوى المقاتلين من كل مكان أجوا على هالونست عشان يتنافسوا في كولوسيوم الحمقى. كل واحد كان يحلم إنه يصير بطل الكولوسيوم، ورغم كل أحلامهم ماتوا كثير منهم أثناء تجاربهم وسقطوا في الهاوية. وفي ديرتموث صانع المسامير المتقاعد سلاي وقع في حلم وبدأ يتجول في مفترق الطرق المنسي، وهو المكان اللي تركه من زمان، وكان حاسس إنه في شيء عميق في هالونست رجعه للحياة. وهناك كان في إلدر باغ، وهو أقدم سكان المدينة وظل فيها بعد ما اختفت كل الناس، وكان دايما واقف عند البير وينبه أي حدا بده ينزل ويحكي له: المكان اللي تحت مش زي ما بتتخيل، اللي بنزل نادر ما يرجع. داخل مدينة الدموع الجامع للآثار فتح متجره بعيد عن الموتى، وكان مهتم بكل القطع هالونست التاريخية من أيام المجد، وكان كمان مهتم بالبيضات الغامضة لحضارة سكنت الأرض قبل هالونست. هورنت بنت الملك الشاحب وسيدة العناكب كانت تلف المملكة وبتحاول تحمي آثار أهلها، وصارت تحس إنه في إشي غريب بالهواء، موجة جديدة من المرض قاعدة بترجع الحياة للأجساد الميتة. وهذا الإشي خلى نساجين ديب نست اللي هم أصل أهلها يرجعوا على وطنهم، وظلت لحالها. هورنت كانت تمشي من منحدرات الهاوية عشان توصل لأطراف المملكة عند تمثال الملك الشاحب اللي شكله زي التنين، وطول الطريق كانت تشوف المملكة مليانة خطر. الحشرات اللي كانت ميتة رجعت تتحرك، بس مش زي أول، صارت عدوانية وتهاجم أي حدا بيقرب منها. واللي كانوا يحفروا في مناجم كريستال بيك واللي كانوا يحرسوا الشوارع صاروا وحوش تمشي بدون عقل. والمفترق المنسي صار مليان مخلوقات مشوهة، وكل إشي مغطى بضباب غريب بسبب الإشراقة. في هالفترة وصل لهالونست كورنيفر وزوجته إيزيلدا. هو كان رسام خرائط المملكة، وكل ما يمشي في مكان برسمها. وإيزيلدا فتحت محل بسيط في ديرتموث وكانت تبيع فيه الخرائط اللي برسمها. وفي وادي الضباب في واحدة اسمها ميليبل فتحت بنك عشان تحفظ فيه الجيو لعملائها، وأساسا كانت خطتها إنها تهرب فيهم بعد ما تجمعهم. وفي نفس المنطقة كانت في محاربة شجاعة من فصيلة الزيز اسمها كلوث، وصلت لهالونست وعندها هدف واحد، إنها تواجه مخلوقات المملكة وتثبت شجاعتها وتلاقي نهايتها في معركة كبيرة عشان تقدر ترجع تلتقي بصديقتها الفقيدة نولا.
مع أنها كانت ناوية تموت بشجاعة إلا أنه الخوف كان يلاحقها، وكانت بعض الأحيان تنسحب وتتخبى لما تشوف بشاعة المخلوقات اللي في المنطقة. وبرغم كل الخراب كانت هالونست ترجع تتحرك شوي شوي. مغامرين جداد وصلوا ومستكشفين بتجولوا، وحتى بعض المخلوقات الميتة كأنها صحيت بس بطريقة غريبة ما حدا فاهمها. وبنفس الوقت جوا معبد البيضة السوداء كان الفارس الأجوف قاعد بضعف يوم بعد يوم، وقوة الإشراقة كانت تنتشر بالأرض بشكل مش طبيعي. ورغم هاي الفوضى كانت المملكة لسه محمية بأختام الحالمين الثلاث. قبل هيك حكينا عن انه كيف تم انشاء الوعاء النقي عشان يعملوا طقوس ختم الاشراقة، وانه الملك الشاحب وزوجته بعد ما اخذوا الوعاء النقي تركوا الباقيين يغرقوا في قاع هالونست. بس في الحقيقة في مجموعة من هاي الأوعية نجت من غرقها وبدت تستكشف أنقاض هالونست، وفي كثير منهم وقعوا في فخ نوسك المتحول من ديبنست وقتلهم بوحشية. في واحد من الأوعية رجع لهالونست بعد ما سمع نداء وما كان معروف مين اللي استدعاه، هل هو الإشراقة أو الفارس الأجوف القديم. على أي حال هذا الفارس الأجوف الجديد عبر ممر الملك ووصل لديرتموث، وهناك قابل إلدرباغ وحكى له عن المملكة العظيمة اللي تحت الأرض، المملكة اللي صارت أسطورة. وخلال رحلته قابل الفارس المستكشف كورنيفر وهو برسم خريطة لمفترق الطرق المنسي، ومع تقدمه في المكان فتح محطة إيل مغلقة واكتشف آخر ناجية من خنافس الإيل. وكونه هذا الفارس أول راكب إله بعد فترة طويلة طلب منه يعيد فتح باقي المحطات خلال رحلتهم في هالونست، وكان يدق الأجراس في كل محطة بوقف عندها على أمل أنه يتذكر مكان موطنه الأصلي. هورنت كانت تعرف التضحية اللي قدمها الحالمون، وكمان شافت من بعيد كيف الوعاء كان يستكشف مملكتها. وخلال رحلة إلها على المنحدرات قابلت هناك كويرل، وتبين بأنه هو كمان حس بنداء هالونست في أحلامه. هورنت شافت كويرل كأي مستكشف ثاني جاي يدنس مملكتها، وبعد معركة قصيرة بينهم لاحظت هورنت أنه قناع كويرل مهم جدا، وسمحت له يدخل هالونست لأنها عرفت أنه هذا القناع تبع مونامون. وفي منطقة جرين باث هورنت كانت واقفة عند جسم وعاء ميت، وهناك وصل الفارس الجديد وحذرته أنه يقرب أكثر، وقالت إنها شافته بتسلل بين الأشجار وإنها عرفت سبب جيته لهالونست وما راح تسمح له يكسر أختام الحالم. رغم أنه هورنت عندها قدرة رهيبة باستخدام الإبرة والخيط إلا أنه الفارس هزمها في القتال. ولما هورنت هربت من المكان الفارس أخذ عباءة جناح العثة من جسم الوعاء الميت، وكانت هاي مجرد بداية لأنه مع مرور الوقت هذا الفارس راح يجمع كثير من العناصر خلال رحلته. في عالم الأحلام كان الحالمون بيراقبوا فشل خطة إنقاذ هالونست، لكنهم كانوا متحمسين لوصول الوعاء الجديد. من عالمهم أرسلوا لورين المراقب ومونامون المعلم وهيرا الوحش أفكارهم للعالم المادي، وسألوا الفارس إذا كان بيسعى لكسر الأختام. لورين طلب من الفارس أن يوقف اللي بدأه ويتركهم يناموا بسلام، لكن الفارس ما اكترث لهم وكمل طريقه لحد ما وصل لتمثال الحالمين في أرض الراحة. وهناك شاف النقش المكتوب أنه لحماية السفينة نام الحالمون. مونامون المعلمة في أرشيفها محاطة بالضباب، ولورين المراقب في برجه يطل على المدينة، وهيرا الوحش في عرينها وسط الظلام الدامس وراء المملكة. وبفضل تفانيهم يدوم عش الهالونست إلى الأبد. لورين كان مؤمن أنه إذا انكسرت أختام الحالم ضوء الإشراقة راح يجلب الفجر، لكنه راح يجيب انهيار كامل على هالونست. هو كان بده المملكة تظل على حالها لأنه كان وفي لملكه، والملك كان بده هالونست تدوم للأبد. الحالمين كانوا عارفين أنه الفارس الأجوف القديم ضعف خلال هالفترة الطويلة، والأختام اللي انعملت في البيضة السوداء كانت مش قوية كثير لحتى توقف الإشراقة. وعشان يوقفوا الفارس الجديد وما يخلوه يكسر الأختام الحالمين سحبوه من هالونست لعالم الأحلام، وهون صار عالق في مكان بين الجسد والروح. بعد هيك وصل الفارس لأرض الراحة، وهناك اكتشف آخر عثة في هالونست في شكلها الحالم، وأرشدته لمسمار الحلم واللي من خلاله قدر الفارس يخترق الحجاب بين العوالم ويرجع لهالونست. وفي نفس الوقت لقى الرائية اللي فقدت كل شيء وظلت لحالها ترعى قبور الموتى، وكانت مشاعر الندم تسيطر عليها بسبب قبيلتها اللي تخلت عن الإشراقة بعد ما منحتهم الحياة. الرائية كانت عارفة عن الحالمين وتضحية الفارس الأجوف، وكان عندها فكرة تساعده في مهمته، لكنها كانت تسعى بأنها تجمع عدد كبير من الجوهر عشان تصير الإشراقة نفسها. وبفضل الأثر القديم للعثة قدر الفارس أنه يدخل لأحلام الحالمين ويدمر الأختام الموجودة فيها خطوة بخطوة حتى بدأ التغيير يظهر في هالونست. خلال رحلته استكشف مناطق هالونست الخلابة والمسكونة، وساعد في إنقاذ سلاي من عدوى هالونست في قرية مهجورة، وكمان ساعد شخصية اسمها بريتا إنها تتغلب على نفس المرض في النفايات الفطرية.
في قرية السرعوف الفارس حصل على مخلب السرعوف وتحدى أمراء السرعوف في قتال، وبعد ما نجا من هالقتال العنيف عرضوا عليه أمراء السرعوف أنه يدخل لدبنست عشان يمر من مناطقهم بدون مشاكل. في دبنست تم استدراج الفارس لعش نسك، الوحش المتحول اللي قتل كثير من أشقاء الفارس، بس الفارس كان أقوى وأكثر مرونة واستخدم قدراته وقتل الوحش. وبعد هيك توجه الفارس على قرية بعيدة فيها مجموعة من المنازل المصنوعة من الحرير ومعلقة فوق كهف عميق، ولما دخلها نجا من الفخ اللي كان منصوب، واكتشف أول حالمة هيرا الوحش اللي كانت محمية بختم في عرين الوحش، وباستخدام مسمار الحلم دخل الفارس حلمها ودمرها من جوا. ولما ماتت هيرا الوحش في حلمها ماتت كمان هيئتها الجسدية. موت هيرا الوحش كان له تأثير كبير على هالونست، وصارت هورنت ملكة الدبنست الجديدة بعد ما ماتت أمها، وبسبب إزالة ختم هيرا حماية معبد البيضة السوداء صار ضعيف بشكل كبير، والسائل البرتقالي انتشر داخل المملكة وعمل عدوى، وحولت بذور الضوء جثث هالونست العدوانية لأعداء مقاتلين في مفترق الطرق المنسي. وأثناء رحلته دخل الفارس مدينة الدموع، وهناك استقبلته هورنت عند نصب النافورة التذكاري، وما كان عندها أي احترام لأخوها من نفس الملك، وكانوا زي ملكين صامدين قدام بعض. هورنت قدمت له معلومات مهمة إنه إذا بده يكمل رحلته لازم يروح يدور على قبر الرماد. هذا القبر كان يخص الشكل الأصلي للملك الشاحب التنين اللي كان على حافة المملكة. ولما وصل الفارس لهناك اختبرته هورنت مرة ثانية في قتال لتتأكد إنه صار قوي كفاية عشان يقدر ينقذ هالونست. داخل جثة التنين أخذ الفارس علامة الملك، وهي العلامة اللي اختارته ليكون ملك هالونست. العلامة هاي سمحت له إنه يوصل لكل مناطق المملكة اللي كانت مغلقة قدامه من قبل. وفي مدينة الدموع تسلق الفارس حرم الروح وقاتل العلماء المصابين اللي كانوا هناك، وهزم سيد الروح وهو واحد من الأعداء الأقوياء في المملكة. وبعد ما انتصر عليه تعلم تعويذة الغوص الخراب، وهي تعويذة قوية سمحت له يخترق الأرض ويوصل لأماكن جديدة في هالونست. وبعدها تسلق الفارس برج المراقب وهزم فرسان المراقبين، ولقى الجثة النائمة للحلم الثاني لورين المراقب، وزي ما عمل مع هيرا دخل الفارس حلم لورين ودمره من جوا. الغريب انه عالم الاحلام اللي كان فيه لورين كان اكثر اشراق من عالم الحالم اللي قبله، وهذا كان اشارة انه تأثير الاشراقة كان يزيد قوة في كل خطوة. بعد ما دمر الفارس 2 من اختام الحالم المملكة صارت اكثر حيوية من قبل، وبعد فترة قصيرة في هالونست الفارس صار قوة ما إلها مثيل، كان وكأنه بيكتسب طاقة جديدة مع كل تحدي، وكل شيء في المملكة صار يخضع لإرادته. داخل منحدرات هالونست مات واحد من أتباع فرقة جريم قبل ما يلحق يشغل فانوس الكابوس. هذا الفانوس هو عبارة عن جهاز قوي بيستدعي الفرقة كلها من عالم الكابوس، وهالونست كانت بالنسبة لهم هي الغذاء لأنها مملكة ساقطة ومليانة جوهر الكابوس. الفارس اكتشف جثة هالمخلوق وعاد إضاءة الفانوس، وبهيك فرقة جريم عبرت من عالم الكابوس ونصبت خيامها داخل ديرتموث. وفي الوقت نفسه قائدهم جريم بعث واحد اسمه جريمكن على هالونست عشان يجمع جوهر الكابوس من المملكة المنكوبة. مع انه ظل حالم واحد بس، الفارس سافر لوادي الضباب، وهناك أرشيفات مونومون المعلمة كانت مليانة بقناديل بحر عدوانية، لكن ولا واحدة منهم كانت خطيرة قد الوحش اللي هاجم مونومون لما حاولت تحمي غرفتها. الوحش هذا اسمه أومو. لحسن حظ الفارس انه كويرل رجع للأرشيف بعد زيارته لهالونست، وكان يحاول يسترجع ذكرياته عن المملكة، وهناك ساعد الفارس في مواجهة الوحش وأضعفه عشان الفارس يقدر يهزمه. ولما قربوا من مونومون كشف كويرل قناع المعلمة ونزع عنها طبقة الحماية الإضافية. ولما دخل الفارس لعالم أحلام مونومون لاحظ انه المكان صار غرقان بالنور وكان شديد اللمعان بعد موت الحالمين الأولانيين. مونومون كانت تعرف بالضبط شو اللي قاعد بدور عليه الفارس، ورحبت فيه ووضحت انه كل اللي عملته عشان تنقذ المملكة. ومع موت آخر الحالمين انهارت الحماية عن معبد البيضة السوداء، وما ظل إلا الفارس الأجوف. أما كويرل فبعد ما خلص دوره وخدم مونومون لسنين طويلة حس إنه صار تعبان وكبير بالسن، وراح يتأمل عند البحيرة الزرقاء اللي فوق مدينة الدموع، وهناك غرس مسماره بالأرض وتركه وراه وكأنه بيعلن إنه انتهت رحلته. وبعد هيك اختفى من هالونست وما حدا رجع شافه مرة ثانية. خلال وجود الفارس في هالونست تغير كثير وقدر يجمع كمية كافية من الخام الشاحب، وأخذوا لصانع المسامير اللي ساكن قريب من مدينة الدموع، وهناك الصانع حقق أكبر إنجاز في حياته وصنع للفارس المسمار النقي، وكان هذا أقوى مسمار ممكن ينصنع. وبعد ما خلص شغله الصانع حس إنه ما ظل إشي يعمله، فطلب من الفارس إنه يقتله ويخلص عليه، وإذا الفارس ما رضي الصانع كان حر إنه يروح ويدور على طريق ثاني بحياته. وبالنسبة للي تعلموا الفارس فهو تعلم فنون القتال بالمسمار من شيو وماتو وأورو، وهاي الفنون ساعدته إنه يزيد قوته.
وخلال رحلته فتح محطات الإيل واحدة ورا الثانية لحد ما آخر إيل اتذكر مكان عشه، وكانت لحظة جميلة جدا. بفضل الجوهر اللي جمعه الفارس خلال رحلته وصل ل 2400 جوهر، وهي الكمية المطلوبة عشان الرأي يتوب عن كل اللي عملته قبيلتها ضد الإشراقة. وبهاللحظة اندمجت في الجوهر واختفت بهدوء وشبه رمزي، وكأنها وصلت لغاية مسيرتها. وبين كل اللي صار الفارس ما قصر انه يساعد اي حدا صادفه بطريقه، بس بالاخير وقف قدام مفترق طرق، وكان قدامه قرارات مصيرية، وكل قرار كان يفتح له باب جديد، وكل باب له نهاية غير عن الثانية. بعد ما دمر الفارس أختام الحالمين، الطريق لمعبد البيضة السوداء صار مفتوح، ودخل لهناك وواجه الفارس الأجوف اللي كان مربوط وعايش بعذاب العدوى. القتال بينهم كان قاسي، الفارس الأجوف كان يهاجم وهو متألم، والفارس الجديد بيقاوم بكل قوته اللي تعلمها برحلته. لكن في الأخير الفارس الجديد هزمه، ومع سقوط الفارس الأجوف القديم العدوى ما اختفت، ولكنها انتقلت للفارس نفسه، وصار هو الوعاء الجديد، وانحبس جوا معبد البيضة السوداء وتقيد للأبد بالضبط زي ما كان الملك الشاحب بده، وعاء نقي بيحمل العدوى وبيظل حابسها حتى لو كان الثمن تضحية الفارس نفسه. الفارس وهو ماشي برحلته كان عامل تغييرات كبيرة في هالونيست، وقاتل وحوش كثير، ومن بينهم اللورد الخاين اللي واجهه بحدائق الملكة. ولو كان وقتها الفارس ساعد كلوث خلال اللعبة، فهون راح تطلع تساعده بهالمعركة، لكنها للأسف تتعرض لإصابة قاتلة، ومع هيك ضربت الضربة القاضية على اللورد الخاين قبل ما تموت، وهيك بتكون حققت رغبتها الأخيرة أنها ترجع تلاقي نولا. بعد هيك الفارس كمل طريقه ووصل عند السيد البيضاء، حكت معاه وقالت له إنها حاسة بضعف الفارس الأجوف، وإنه ممكن يكون هو بديله، وأعطته جزء من تعويذة روح الملك، وقالت له إنه لازم يكمل ويلاقي الجزء الثاني. بعد هيك الفارس اتجه لمكان القصر الأبيض الضايع، وبعد ما قوى مسمار الحلم لحده الأقصى دخل عالم الأحلام من خلال جسد الملك الساقط، وفجأة لقى حاله جوا القصر، وهناك كانوا الخدم لسه مستنيين رجعة ملكهم المفقود، وما كانوا عارفين إنه مات. بعد ما كمل طريقه وتجاوز أفخاخ القصر وصل لعرش الملك، وهناك شاف أبوه الملك الشاحب كان ميت وهو جالس على كرسي، وعلى إيده الجزء الثاني من التعويذة، أخذها ودمجها مع الجزء الأول وفتحت له قوة جديدة اسمها روح الملك. هالقوة دلته مباشرة على طريق الهاوية. بالفعل كمل طريقه لقاع الهاوية، وبين جثث أشقائه انفتح له مسار جديد بفضل روح الملك، وهناك لقى بيضة سوداء لامعة، ولما كسرها بمسمار الحلم شاف رؤية من الماضي إنه كيف الملك الشاحب اختاره ليكون الفارس الأجوف، وفهم إنه الأشباح اللي حواليه بيكونوا إخوانه مش أعدائه، وإنهم نتيجة تجارب فاشلة وهو الناجي الوحيد بينهم. وبهاللحظة روح الملك اندمجت مع الفراغ وصارت قلب الفراغ. هاي التعويذة جمعت قوة الفراغ كلها تحت سيطرته. بعد ما أخذ الفارس قلب الفراغ اتوجه على معبد البيضة السوداء، وهناك كانت هورنت وحكت له إنها ما راح تقدر تدخل معه لأنه المعبد مبني عشان يقيد الأوعية، وإذا دخلت راح تسحب القيود طاقتها، بس وعدته إنها إذا لقت فرصة مناسبة راح تساعده. وبالفعل الفارس دخل وبلشت معركته مع الفارس الأجوف اللي كان ضعيف ومصاب بالإشعاع. القتال كان صعب جدا، ولما وصل للذروة هورنت دخلت وربطته بخيوطها وأعطت الفارس مجال يضربه. في هاللحظة الوعاء قدر يهاجمها وأسقطها مغمى عليها، بس الفارس استغل الفرصة وهزمه وامتص كل شيء جواته، وصار هو الوعاء الجديد. لكن هذا النصر كان وهمي، لأنه المعبد تسكر عليهم وختم عليه هو وهورنت، وصارت هي الحالم الجديدة، وخطة الملك الشاحب ظلت مستمرة زي ما هي. بالمعركة الأخيرة ضد الفارس الأجوف هورنت ما بتتدخل غير وهو بأضعف حالاته، ولما بتقيده الفارس ما بضربه، وبستخدم مسمار الحلم المستيقظ وبدخل جوا عقله عشان يواجه الكيان الحقيقي وراء العدوى وهي الإشراقة. المعركة معها بتكون شرسة، الفارس بيهاجمها ومع قوة الفراغ اللي سيطر عليها، ومع الضربة الأخيرة بتحول هو والفارس الأجوف لظلال. هون الفارس الأجوف بشكله المظلم بمسك الإشراقة وبمزع وجهها، وكشف قلبها المليان بالنور الزائف، وشجع أخوه الفارس عشان يخلص عليها. الفارس بوجه على قلبها ضربات متتالية، وبالأخير بدمرها والفراغ بسحبها. بعدها بيجي مشهد قصير وبنشوف هورنت بتصحى تعبانة وبتشوف إنه العدوى اختفت، وكانت قدامها قوقعة الفارس مكسورة نصين، وهذا دليل إنه ضحى بنفسه ورجع للفراغ مع الفارس الأجوف. وهيك بتنتهي الدائرة وما في حلم بعد هيك.
هاي النهاية ما بتبين إلا بعد ما تخلص إضافة God Master، وعشان تفتحها لازم تخلص كل معابد التحدي وتوصل لآخر إشي، وهناك راح تواجه النسخة الأقوى من الإشراقة، وهون بتكون مطورة باسم الإشراقة المطلقة. المعركة بتكون جهنمية وصعبة، بس إذا قدرت تهزمها الفارس بينفجر وبتحول للفراغ. بهاللحظة بظهر الفراغ الحقيقي وبيهاجم الإشراقة المطلقة وبلف حواليها خيوطه السوداء وبيمزقها لحد ما يخلص عليها نهائي. بعد هيك المشهد بيرجع لمعبد البيضة السوداء، وهورنت بتكون واقفة هناك وبتلاحظ انه العدوى اختفت فجأة مع انه الفارس ما دخل البيضة السوداء، وهي لسه مذهولة من اللي صار. سمعت صوت خطوات وسلاسل قاعدة بتقرب، وفجأة طلع قدامها الفارس الأجوف. العدوى اختفت من جسده بس عيونه وشكله لسه مليان شر. بهاللحظة هورنت مسكت إبرتها ورفعتها وكانت مستعدة للقتال. قبل ما يدخل الفارس معركته الأخيرة ضد الإشراقة المطلقة كان في احتمال غريب ما حدا متوقعه. لو أنه كان مقدم للباحث عن الملك الزهرة الرقيقة اللي جابها من زمير، كان مسار الأحداث من بعدها راح يتغير كليا. المعركة نفسها ضد الإشراقة المطلقة بتظل زي ما هي، قتال طويل وصعب، وبالنهاية الفارس بيهزمها وبوقف العدوى. بعد هيك هورنت بتلاحظ اللي صار وكان لازم تواجه الفارس الأجوف. ولهون الأمور ما اختلفت عن النهاية الثانية، لكن اللحظة اللي غيرت كل شيء كانت لما الفراغ هجم على الباحثة عن الملك داخل بيت الملوك، ولما مر من خلالها صار المشهد المختلف. الزهرة الرقيقة اللي كانت معها تفاعلت مع قطرات الفراغ وكأنها صحيت فجأة من سباتها. أوراقها صارت تضوي بضوء غريب هادئ ولكنه بنفس الوقت مليان بالقوة. وفي لحظة واحدة وبدون مقدمات اختفت الباحثة بشكل كامل، ومحت تلاشى كل الفراغ اللي كان يحيط بالمكان، وما ظل من كل المشهد غير الزهرة نفسها واقفة بصمت وكأنها الشاهدة الوحيدة على اللي صار. وهون بظل السؤال معلق، هل فعلا كانت الزهرة قادرة إنها تمحي الفراغ من العالم كله، ولا اللي صار مجرد وهم ما له أثر حقيقي؟ الجواب ما حدا بيعرفه، بس الشيء الأكيد إنه الزهرة الرقيقة ظلت هناك واقفة بصمت وكأنها السر الأخير اللي لسه ما انكشف. خلال رحلته الطويلة الفارس شاف مخلوقات كثير غريبة، بس أغربهم كان السيد فطر اللي قبيلته بتسميه البشير. الفارس صادفه 7 مرات في هالونست، وكان لازم يجهز تعويذة الفطر عشان يصير يفهم كلامه، لأنه كان يحكي بكلام مش مفهوم. بس بدل ما يسمع منه أجوبة كان كلامه ألغاز غامضة ما انكشف سرها لليوم. السيد فطر كان واعي لحقيقة ما بتتغير، إنه الممالك بتقوم وبتجذب الحشرات تحت سلطتها، وبعد زمن بترجع تنهار، وإنه مهما عمل الفارس ومهما غير السيد فطر كان مقتنع إنه لحظة الوداع وصلت. وبالنهاية السيد فطر طار في السماء وكان رايح لمملكة جديدة، وكان واضح إنه هذا العصر انتهى وراح يبلش عهد جديد. ولهون حبايبي بتكون خلصت رحلتنا مع لعبة هولو نايت، واحدة من أعمق وأجمل التجارب اللي مر فيها اللاعبين، ومع كل نهاية شفنا وجه جديد للقصة وعالم أوسع من اللي توقعناه. إذا عجبك المحتوى اعمل لايك للفيديو واشترك بالقناة وفعل جرس التنبيهات عشان يوصلك كل جديد، وشارك الفيديو مع أصحابك اللي بيحبوا اللعبة. بشوفكم بالفيديو الجاي إن شاء الله.